Oui خوتي، هذا غير فيلم متخلعوا ما والو. اليوم جبت لكم vlog صغير باغي نوع ما متحاوسوا تفهموا، تفرجوا بالافاق يا ما تصرونيش. اليوم وصلت PSK في يوتيوب، شوفوا شراني داير، شوفوا ما دايرة في بيتزا والحالة منه. وخوتي هنا كما راكم تعرفوا الجوع كلاني وما ما راهاش في الكوزينة، امالي جا الوقت باش نلقم. يحبس الماء في ركابي، قال لي الطبيب عندي الماء في ركابي. ماذا سأفعل؟ ماذا سأفعل؟ استعمل قبضة البعبع بني بني.